سنه اجي هنا من الهرم لحد مدينه نصر عشان اشوف الحاجات اللي واي كيدي. وده حضرتك تيجي من الهرم ليه؟ ده انت الهرم كله دلع هناك، يعني ايه اللي جاب من الهرم لمدينه نصر؟ يعني الهرم كلها دلع وكله شعلبه والدنيا جميله هناك، ايه اللي يوديك مدينه نصر؟ خليك في الهرم. وبعدين ايه اللي انت طالعه بتعرضونا؟ ده بيتلبس لوحده ده ولا بيتلبس معاه؟ ازاي ب 28000 جنيه؟ هتجننوني ولا ايه؟ بيتلبس لوحده ولا بيتلبس ولا ايه؟ تعالى يا عم نخش نكمل. واي كي ديزاين بيبيعها، السنه اللي فاتت كان بيبيع البنطلون ده، والسنه دي بيبيع التوب ده اللي لا ثواني، هنا انا سنثبت قليلا. ازاي ده بنطلون وازاي دوت بتنجان؟ ازاي يعني؟ ازاي ده بنطلون؟ سيبك من التاني ممكن يعني ممكن يمشي، لكن دوت ازاي بقى؟ يعني اقنعيني كده، ازاي ده بنطلون؟ يعني هيتلبس تحتيه ايه؟ هتلبس عاديه ولا فوقيه ايه ده ولا هيتعمل ازاي ده؟ عرفتوا ان الطقم ده سعره 28000 جنيه، انا ما اعرفش ازاي هو بيبيعه 28000. انا بجد جايه مخصوص عشان هو ما حدش يتوقعه ازاي ده ب 28000 جنيه، لان هو جميل ما شاء الله، بيتعلق في الدولاب اول ما بتفكر فيه، اول ما هي بتفكر فيه كده على طول بيجي يتلبس على طول. بيتلبس على طول. جايه مخصوص عشان اشوف الطقم ده ازاي ب 28000. يعني انتوا قولوا لي ده مين يلبسه؟ يعني مين يلبس القطعتين دول واعملهم لي طقم؟ يعني انا ازاي مش عارفه، محتاجه تقولوا لي ده ايه ده. هو سيبك من مين اللي يلبسهم، هو اهم حاجه اللي يلبسهم يتصور لنا يورينا ده بيتلبسوا ازاي او بيتلبسوا فين. بيتلبسوا في ايه يا جدعان ده؟ وانت جايه المشوار ده كله عشان تشوفي الطقمين دول؟ يا شيخه اتقي الله فينا.